راحوا خلوني الوحيد مكاني. تناقصوا ربعي على واحد اثنين، راحوا وخلوني وحيد لحالي. ثامر وعبد الله عسل أسامى الفراق يحين، ولا ترجع أيام المواجع ولا تسقى. تناقصوا ربعي على واحد اثنين، راحوا وخلوني وحيد لحالي. لما الفرق العين والعين والعين، تبكي على انفارق طويل. والله اني ما ترى الدواء لا احب الردى، غير حظ الشنوال وقت يملاه تعبي. ايه الله من الحليب بيجي يا نائر يجي. لازم تشرب الحليب، لازم تشرب ايش حليب. تراني في وجه الله مالي منك، مالي منك. لا تحذفني بها، لا تحذفني بها، الصقر علي. قم ليه؟ لا مكانك حلو، خلك. ليش فيه؟ بيجيك رجاء. من هو؟ بعد شوي. في ذمتك؟ والله خلك، لا تقوم. من من من؟ شوف هذا الحاله هنا. الحاله. سياف. سياف. قاعد يسوي الشاي. ها؟ علمته. لا ما علمته، بس خليه يجلس، ما قلت خلك. علمته؟ لا لا ما علمته. في الظاهر. علي علي. اجيك يا ولد. لا لا شف خلاص بيجيك سنين زين. تم تم ما ادرى ايش راك تقول. وترى حال صرختي تذبل في وقتي. اخ سطو. لو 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 تكفى تكفى. امحق حياه يا ريج، امحق حياه. اللي ما يطول العنب حامض عنه يقول، اللي ما يطول العنب. إيه سرنا سرنا يا خويي حداني الضيق، عليك الطواري يا بيض الوجه مجتمع. يغلوي فوادي يا ابن بمثل غلو بريك، ولا باقي الا شوي وسيل الدمع. شعفني هبو بالخارج من يوم راح تبقيك، وانا ادرى من المنقود وادرى من السمعه. يا عبد الله محمد لي طاق فين الضيق، يا ثابر ولد مدعث عليك ارسل بيوتي. والله اني ما ترى يقول جعلني لا حدني الوقت والعالم تشوف، افترح في طيب الراس من قبل ازهمه. الزمن دوار والوقت مش ما جاء شفوف، اللزوم يفز رجال ويطيح رخمه. لا تردى وانت ونعم وشايبك معروف، بيت عز قد بنيته وحضره تهدمه. ثورت بندق فيني ولا لحقك حسوف، في رفيق اللي عديت تبك
يرخص لك دماء كيف قلبك طاوعك كيف غروك الضعوف كيف ولا ليش تكفى سوالي تفهمه جالك اختام العلاقة على بيض الحروف من رفيق الرأى عنك ولا انت بتلزم اتحداك تطلع اتحداك يلا ارجع ارجع هذا الحليب المدار الزمان اللي تشربه وتشرقبه بيطلع من خشمك لا اله الا الله انا لله وانا اليه راجعون من حليب حلوة شاعري جيت بقيك وانا انا يا حسين الله لا يبلى كفيني ضيق ولا هو بمن طامعه ولا هو بمن رامعه شعفني هبوب بقيق من يوم جيت بقيق وانا ادرى على اللمات وادرى من السماء انا يا حسين الله هاي ابو فال انا حليبه كذا اي والله انت تخبر حليب المدار الزمان لا لا في اسالني كيف عرفت دق مايكي قال شغل مايكك ومايكي طافي انا كان نيتي افتح موضوع خاص يعني يذمتك كنت نيتي بس اني سالت الحمد لله حلو انك ما انبرشت بشرني عنك الله يعافي انت كيف حالك الله يطول عمرك يا فالح جاك شليب علمك شيء جاني بس ما علمني ليه علي بث شفت انك انت الحين في مرحله خطر انا اشهد وين أنا... الواقعيه علم... وين الواقعيه المفروض كلهم يدرون علمني يا ابو فالح ارمل علمك عبر على جنبه الا بنطقها لا تطقها وطق راسك اعطي هذا حليب دامك تسوي حليب تعال علمني اذني ايش رايك نطفي مايكات نسولف نغبنهم والله اصمد يلا انا صايم لو دبلي دخلت ما يدقني مايكات يلا تعلمني والله طف ذوق بالله سكر مضبوط